هذا الشخص اللي تشوفوه قدامكم من بسطية على الرصيف يبيع بيها 20 دجاجة الى اكبر مطعم مندي بالعامريه. علاوي البطل. اليوم ما راح اجرب انا الاكل، انتم اللي راح تجربوه وتقيموه. هاي الخيمة اللي بديت بيها وهاي الشجر كانت ورايا، منها كانت البداية. بطل علاوي. سكنونو، هاي اول طبخه راح تطلع من مندي وتنور. ذايب ذايب، منتهي دجاجه ترفه. من هذا الدهين والنثري. منتهي. وبدينا نحضر الصواني اللي راح نوزعها على العالم. عمال شباب قدام المطعم، السلام عليكم، قواكم الله حبايب. سكنونو. عمري انت، اريدك تاخذ لي وحده من ذني، باكر راح ينزل المقطع، اريدك تجربه وتكتب لي التعليقات باكر شنو رايك. الف عافية عمو. ثواني، اصبر اصبر، شلونك؟ اول متابعينك. اتشرف ضلعي، في السلامة. انا رجعت فضاعه. الف عافية ضلع. تابعك هذا. وين متابعني؟ سكنونو. حبيبي، يلا اكل هاي وباكر قول لي شنو رايك، okay؟ يلا bye bye. يلا وزعنا كل الاكل وانتظر رايكم باكر، بقى احنا نريد نتعشى. يلا تعال خلينا نجرب الاكل. وهالمرة علاوي مسوي لنا أطباق شرقية.